يا جدعان رئيس العصابة اللي خاطف الكابتن حسن بيكلمني وبيهددني، بيقول لي لو عايز ترجع الكابتن حسن هات 50,000 دولار. زي ما قلت لك 50,000 دولار تستلموا الكابتن حسن واخوه. السلام عليكم وبداية فيديو جديد. طبعا يا جدعان انا عايزكم تركزوا معانا كويس جدا في الفيديو بتاع النهارده. يا جدعان المفروض ان محمد اخويا بقاله يومين بالظبط مخطوف. المفروض ان احنا نزلنا على كل اكونتاتنا على السوشيال ميديا وشيرنا على الجروبات اللي هنا في طنطا ومحافظة الغربية. المفروض يا جدعان ان كتبنا اللي يلاقي محمد اخويا والكابتن حسن يبلغنا، وسبت رقم تليفون عشان اللي يلاقيه يا جدعان بالله عليكم يكلمني، او يعني نحاول بس ان احنا نوصل لهم، لان يا جدعان ما ينفعش يكونوا مخطوفين ورمضان داخل علينا، لازم يكونوا معانا. المفروض ان انا برضو بلغت البوليس، والمفروض ان هم بندور عليهم من كل حته. فبالله عليكم يا جدعان، بالله عليكم ادعوا لنا تحت في الكومنتات. وقبل اي حاجه لو انتم مش مشتركين في القناه انزلوا دلوقتي حالا اعملوا سبسكرايب في القناه واعملوا لايك للفيديو ده عشان خلاص ما عادش فاضل حاجه على 300,000. فطبعا يا جدعان ما ينفعش محمد اخويا يكون مخطوف وابقى انا لوحدي، عشان انا مش عارف ادور لوحدي ولا عارف اتصرف ولا عارف اعمل اي حاجه. فطبعا يا جدعان المفروض ان انا هرن على عمر شاور قدامكم واعرفه ان محمد اخويا اتخطف، بحيث ان هو يبقى معايا، يجي معايا يساعدني. المفروض يا جدعان ان انا هرن على عمر شاور. طبعا يا جدعان انتوا كده كلكم عارفين ان عمر شاور اخونا الكبير، واكيد لما يعرف ان محمد اخويا مخطوف مش هيقف اول حد هيقف جنبنا وهيدور معانا عليه. المفروض ان انا برن عليه اهو. يا نهار اسود ده غير متاح. طب استنى ارن تاني، استنى يا جدعان ارن تاني. برضه غير متاح. طب بقول لكم يا جدعان انا هرن على الحسين كده برضه قدامكم، هعرفه ان محمد اخويا اتخطف. برضه غير متاح. يا جدعان الحسين كمان اتخطف. يا جدعان الحسين في اخر فيديو على قناته هو كمان اتخطف. يعني كده محمد اخويا والكابتن حسن والحسين كمان. والله العظيم يا جدعان انا ما فاهم ايه اللي بيحصل ده. انا طب مش فاهم انا كل ده ليه، مش فاهم كل اللي بيحصل معانا ده ليه. والله العظيم يا جدعان بالله عليكم ادعوا لنا عشان الواحد والله العظيم تعب. والله العظيم يا جدعان الواحد تعب وغاب اخره، وخلاص المفروض ان احنا داخلين على رمضان ونعمل لكم الفيديوهات اللي انتم بتحبوها والمقالب والتحديات بتاعتنا. الواحد زهق من الحوارات واحنا في وش ومشاكل كتير قوي. والمفروض يا جدعان رئيس العصابه ده جالنا البيت، من فيديوهين فاتوا على قناتنا التانيه جالنا البيت. انا مش عارف عرف بيتنا ازاي يا جدعان، جو بيهددنا وماسك لنا عصايه وبتاع. انا مش فاهم ليه كل ده اصلا. ايه ده التليفون بيرن؟ ده رقم غريب. مين؟ انا هقول له كلمتك بس مش هقولهم لك غير وانت بتصور. تفتح الكاميرا واسمع واقول لك الكلمتين دول وتركز معاهم. انا بصور اصلا، انا بصور فيديو اهو. هو انت مين طيب؟ انت رئيس العصابة؟ اسمع يلا انت هوليوود عليك يلا. ما انا سامعك. اخوك معانا ما تقلقش. اخوك معايا؟ اخوك معايا؟ 24 ساعة لو ما حضرت لي 50,000 دولار لاخوك هتستلمه جثة. بيقول لي يا جدعان خلال 24 ساعة لو ما حضرتش 50,000 دولار هتستلم اخوك جثة. يا نهار. طب ليه يا عم انتوا ليه بتعملوا كده اصلا؟ ولا اسمع لو ركز معايا. عايز ايه طيب؟ انا مش هعيد كلامي تاني. ان انا قلته خلال 24 ساعة لو ما تنفذش هتستلم. طيب بص ماشي، هحضر لك 50,000 دولار. فرحانين بيها دي وتحمل الحلقة. قنواتنا هتقفلها لنا؟ طب هو انت المغني المشهور ولا مين؟
هو انت المغني المشهور اللي خاطف الكابتن حسن؟ انا اقصد انا 24 ساعة ونفسي انا هقول لك عليه. لا تستبلا يا جدعان رئيس العصابة اللي خاطف الكابتن حسن بيكلمني وبيهددني، بيقول لي لو عايز ترجع الكابتن حسن هات 50,000 دولار. زي ما قلت لك 50,000 دولار تستلموا الكابتن حسن واخوه. طب هو الحسين كمان معاكو؟ انا مش دعوة. هو ايه يا عم اللي ماليش دعوة يا عم؟ انت ما تزهقناش. مش انت اللي يخصك اخوك؟ لا اللي يخصني كلهم. لا تاخد اخوك ومالكش دعوة. طب بص إيه اجيب لك الفلوس فين طيب؟ ولا انت هتقابلني ولا إيه هعمل ايه؟ هبعت لك لوكيشن في الصحراء، تطلع لي على الجبل، تلاقيني واقف لك على الجبل فوق، هتجيب شنطة الفلوس ويقول لي ايه طيب وجايب حد معاك هموت اخوك، تجيلي لوحدك. اجيلك في صحراء واطلع على الجبل واسيب لك الفلوس هناك؟ وما تجيبش حد معاك، تجيلي لوحدك. لا انا عايز اشوف اخويا الاول. زي ما قلت لك يالا. طب بص هقول لك حاجه حلوه، ابعت لي اخويا وهديك الفلوس. ابعت لي اخويا وهديك الفلوس. تعالى. بقول لك ابعت لي اخويا طيب وهديك الفلوس. مش هيك كلام تاني، يلا وقت خلص معايا غرفة ناحية. سلام. يا جدعان والله انا ما عارف اعمل ايه، والله العظيم يا جدعان الواحد تعب ومش فاهم كل ده بيحصل ليه اصلا. والله العظيم يا جدعان الواحد جاب اخره، والله العظيم احنا في حالنا اصلا ولا لينا في مشاكل. احنا كل ده بنساعد الكابتن حسن يعني المفروض ان احنا بنساعد الكابتن حسن عشان نرجعه، عشان الحسين ما يبقاش لوحده. دي الفكره كلها. فبالله عليكم يا جدعان الواحد تعب والله وجاب اخره. يا جدعان عايزين ندخل على رمضان كده واحنا ما فيش اي مشاكل وفرحانين، انما احنا في مشاكل والله ربنا اللي يعلم بيها، وايام سودة على دماغ العصابه اللي خاطفين اخويا والكابتن حسن. انا مش فاهم كل ده ليه، انتوا ليه بتعملوا كده؟ حتى خاطفين الكابتن حسن ليه اصلا؟ يعني كل ده عشان الاغاني بتاعته طلعت ترند. يعني ليه كل ده؟ يعني الاغنيه طلعت ترند، شجعوا الراجل يا جدعان، انما انتوا عايزينه يبطل بالعافيه. هو مش عايز يبطل، انتوا هتخلوه يبطل بالعافيه. فانا مش فاهم ايه اللي بيحصل ده. فطبعا يا جدعان المفروض ان انا هستناه يبعت لي اللوكيشن، واول لما يبعت لي اللوكيشن هروح لعمر شاور، مش هرن عليه، هروح لعمر شاور الفيلا واخده ونطلع على اللوكيشن اللي هو بعته لنا ونرجع محمد اخويا والكابتن حسن، وباذن الله خير. بس انتوا اعملوا لايك للفيديو ده واعملوا سبسكرايب في القناه. خلاص يا جدعان ما عادش فاضل حاجه على 300,000 اخ واخت، فانزلوا دلوقتي حالا نشتركوا في القناه، ولينك قناتنا الثانيه تحت في الديسكريبشن وفي اول كومنت بينزل عليها فيديوهات مختلفه غير اللي بتنزل هنا خالص. برضه روحوا اشتركوا فيها هناك. خلاص قربنا نوصل على 500,000 اخ واخت. وبرضه يا جدعان صفحتنا على التيك توك بينزل عليها فيديوهات مختلفه، اسمها برضه هيظهر لكم على الشاشه، او الصوره برضه بتاعتها يعني صوره الصفحه هتظهر لكم. وتابعونا على الانستجرام على بيسو توينز 3 وحيد وبيسو توينز، بننزل هناك ستوريهات وبوستات، ويعني كل اي حاجه يعني اي خبر بينزل على الانستجرام قبل اليوتيوب. فلو انتم مش متابعينا على جميع المنصات تابعونا، عشان باذن الله كل اللي جاي مهم وكل اللي جاي خير باذن الله. ودعواتكم يا اخواتي، ونشوفكم الفيديو الجاي. سلام.